من وحي شوارع نيويورك. هذا الشغل رح يجمع بين الشرق والغرب بالتصميم. The Hangers رح ينقلوا لنا الموضة وأسرارها. جسم المرأة إلي كأنه ورقة بيضاء قدامي. أنا مش إنه حبيته، أنا كرهته للفستان. The Hangers، واخترنا لكم هذا ال look تحطيه بخزانتك. الأربعاء 11 المساء على LBCI وال LDC.